دعائے جوشن صغیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الہی کم من عدو انتزع علی سیف عداوته وشہز لی زبط مدیته وارہف لی شبا حده وداف لی قواتل سومه وسدد علی سوائب سهامه ولم تنم عنی عین حراسته وازمر ان یسومن المکروه ويجرعني زعاف مرارته فنظرت لي إلى ضعفي عن احتمال الفواد وعجزي عن الانتصار ممن قصدني بمحاربته ووحدتي في كثير ممن ناواني وأرسد لي فيما لم أعمل فكري في الإرساد لهم بمثله فأيدتني بقوتك وشددت أزري بنصرتك وفللت لي هده وخزلته بعد جمع عديده وحشده وعليت كعبي عليه ووجهت ما سددني إلي من مكائده إليه ووردته عليه ولم يشف غليلا ولم تبرد هزازات غيظه وقد عز علي أناملا وأدبر موليا قد أخفقت سرايا فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من باغ بغاني بمكائده ونسب لي أشراك مسائده ووكل بي تفقد رعايته وأزبع إلي إزباع السبع لتريته انتظارا لانتهاز فرصته وهو يظهر بشاشة الملك ويبسط وجها غير تلق فلما رأيت دغل سريرته وقبها من توى عليه لشريكه في ملته وأصبح مجلبا لي في بغيه أركسته لأم راسه وأتيت بنيانه من أساسه فسرعته في زبيته وأرديته في مهوى حفرته وجعلت خده طبقا لتراب رجله وشغلته في بدنه ورزقه ورميته بهجره وخنقته بوتره وزكيته بمشاقسه وكببته لمنخره وردته كيده في نهره وربطه بندامته وفسعته بحسرته فاستهزأ وتضاءل بعد نهوته وانقمها بعد استطالته ذليلا معصورا في ربق حبالته التي كان يعمل أن يراني فيها يوم سطوته وقد كدت يا رب لولا رحمتك أن يحل بي ما حل بساحته فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من حاسد شرق بحسرته وعدو شجع بغيظه وسلقني بحد لسانه ووخزني بموقع عينه وجعلني غرزا لمراميه وقلدني خلالا لم تزل فيه ناديتك يا رب مستجيرا بك واثقا بسرعة إجابتك متوكلا على ما لم أزل أتعرفه من حسن دفائك عالما أنه لا يزتحد من أوى إلى ظل كنفك ولن تقرأ الحوادث من لجأ إلى معقل الانتصار بك فحسنتني من بأسه بقدرتك فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من سحائب
مكروه جليتها وسماء نعمة أمطرتها وجداول كرامة أجريتها وأعين أحداث تمستها وناشئة رحمة نشرته وجنة عافية ألبستها وغوامر كربات كشفتها وأمور جارية قدرتها لم تعجزك إذ طلبتها ولم تمتنع منك إذ أردتها فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من ظن حسن حققته ومن كسر إملاق جبرت ومن مسكنة فادحة حولت ومن سرعة مهلكة نعشت ومن مشقة أرهت لا تسأل عما تفعل وهم يسألون ولا ينقصك ما أنفقت ولقد سئلت فآتيت ولم تسأل فابتدأت واستميها باب فضلك فما أقضيت أبيت إلا إنعاما وامتنانا وإلا تطولا يا رب وإحسانا وأبيت يا رب إلا انتهاكا لحرماتك واجتراء على معاصيك وتعديا لحدودك وغفلة عن وعيدك وطاعة لعدوي وعدوك لم يمنعك يا إلهي وناصري إخلالي بالشكر عن إتمام إحسانك ولا حجزني ذلك عن ارتكاب مساخطك اللهم وهذا مقام عبد ذليل اعترف لك بالتوحيد وأقر على نفسه بالتقصير في أداء حقك وشهد لك بسبوغ نعمتك عليه وجميل عادتك عنده وإحسانك إليه فهب لي يا إلهي وسيدي من فضلك ما أريده إلى رحمتك واتخذه سلما أعرج فيه إلى مرضاتك وآمنوا به من سخطك بعزتك وتولك وبحق نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وزينات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح في كرب الموت وحشرجة الصدر والنظر إلى ما تقشعر منه الجلود وتفزع له القلوب وأنا في عافية من ذلك كله فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وزينات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح سقيما موجعا في أنة وعذيل يتقلب في غمه لا يجد مهيسا ولا يسيغ طعاما ولا شرابا وأنا في صحة من البدن وسلامة من العيش كل ذلك منك فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وزينات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح خائفا مرعوبا مشفقا وجلا حاربا تريدا منجهرا في مزيق ومنجآت من المخابي قد زاقت عليه الأرض بالروح بها لا يجد حيلة ولا
ولا منجا ولا مأوى وأنا في أمن وطمأنينة وعافية من ذلك كله فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح مغلولا مقبلا في الحديد بأيدي العداة لا يرحمونه فقيدا من أهله وولده منقطعا عن إخوانه وبلده يتوقع كل ساعة بأي قتلة يقتل وبأي مسلة يمثل به وأنا في عافية من ذلك كله فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وزينات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح يقاسي الحرب ومباشرة القتال بنفسه قد غشيته الأعداء من كل جانب بالسيوف والرماح آلة الحرب يتقاقع في الحديد قد بلغ مجهوده لا يعرف هيلة ولا يجد مهربا قد أدنف بالجراحات أو متشحتا بدمه تحت السنابك والأرجل يتمنى شرة مما أو نظرة إلى أهله وولده لا يقدر عليها وأنا في عافية من ذلك كله فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وزينات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح في ظلمات البحار وعواصف الرياح والأهوال والأمواج يتوقع الغرق والهلك لا يقدر على هيلة أو مبتلى بسائقة أو هدم أو هرق أو شرق أو خسف أو مسخ أو قذف وأنا في عافية من ذلك كله فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وزينات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح مسافرا شاخصا عن أهله وولده متحيرا في المفاوز تائها مع الوحوش والبهائم والهوام وحيدا فريدا لا يعرف حيلة ولا يهتدي سبيلا أو متعزيا ببرد أو حر أو جو أو عري أو غيره من الشدائد مما أنا منه خب في عافية من ذلك كله فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وزينات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح فقيرا عائلا عاريا مملقا مخفقا مهجورا جاعيا زمآنا ينتظر من يعود عليه بفضل أو عبد وجيه عندك هو أوجه مني عندك وأشد عبادة لك مغلولا مقهورا قد حمل ثقلا من تعب العنى وشدة العبودية وكلفة الرق وثقل الزريبة أو مبتلا ببلاء شديد لا قبل له إلا بمنك عليه وأنا المقدوم المنعم والمعافي المكرم في عافية مما هو فيه فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وزينات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح عليلا مريضا سقيما مدنفا على فرش العلة
وفي لباسها يتقلب يمينا وشمالا لا يعرف شيئا من لذة الطعام ولا من لذة الشراب ينظر إلى نفسه حسرة لا يستطيع لها ضرا ولا نفعا وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لك من العابدين ولنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين مولاي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح وقد دنا يومه من هتفه وأهدق به ملك الموت في آوانه يعالج سكرات الموت وحيازه تدور عيناه يمين وشمال ينظر إلى أحبائه وأودائه وأخلائه قد منع من الكلام وحجب عن الخطاب ينظر إلى نفسه حسرة لا يستطيع لها ضرا ولا نفعا وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب وزينات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لك من العابدين ولنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين مولاي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح في مزائق الحبوس والسجون وكروبها وذلها وحديدها يتداوله أعوانها وزبانيتها فلا يدري أي حال يفعل به وأي مسلة يمثل به فهو في زر من العيش وزنك من الحياة ينظر إلى نفسه حسرة لا يستطيع لها ضرا ولا نفعا وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لك من العابدين ولنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين سيدي ومولاي وكم من عبد أمسى وأصبح قد استمر عليه القضاء وحدق به البلاء وفارق أوداءه وأحباءه وأخلاءه وأمسى أسيرا حقيرا ذليلا في أيدي الكفار والأعداء يتداولونه يمينا وشمالا قد حصر في المتامير وسقل بالحديد لا يرى شيئا من ضياء الدنيا ولا من روحها ينظر إلى نفسه حسرة لا يستطيع لها ضرا ولا نفعا وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا أجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لك من العابدين ولنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين وعزتك يا كريم لا أطلبن مما لديك ولا ألحن عليك ولا أمدن يدي نحوك مع جرمك إليك يا رب فبمن أعوذ وبمن ألوذ لا أجد لي إلا أنت فتردني وأنت مؤولي وعليك متكلي أسألك باسمك الذي وضعته على السماء فاستقلت وعلى الأرض فاستقرت وعلى الجبال فرست وعلى الليل فأظلم وعلى النهار فاستنار أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تقضي لي حوائجي كلها وتغفر لي ذنوبي كلها صغيرها وكبيرها وتوسع علي من الرزق ما تبلغ
تبلغني به شرف الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. مولاي بك استعنت فصل على محمد وآل محمد وأعني وبك استجرت فأجرني وأغنني بطاعتك عن طاعة عبادك وبمسألتك عن مسألة خلقك وانقلني من ذل الفقر إلى عز الغنى وذل المعاصي إلى عز الطاعة. فقد فضلتني على كثير من خلقك جودا منك وكرما لا باستحقاق مني إلهي، فلك الحمد على ذلك كله. صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. اللہم صل علی محمد وآل محمد. اس کے بعد سجدے میں جائیں اور پھر یہ فقرے اپنی زبان سے ادا کریں. سجد وجه الذلیل لوجهك العزیز الجلیل، سجد وجه البالی الفانی لوجهك الدائم الباقی، سجد وجه الفقیر لوجهك الغنی الكبیر، سجد وجهي وسمعي وبصري ولحمي ودمي وجلدي وعظمي وما أقلت الأرض مني لله رب العالمين. اللهم عد على جهلي بحلمك وعلى فقري بغناك وعلى ذلي بعزتك وسلطانك وعلى ضعفي بقوتك وعلى خوفي بأمنك وعلى ذنوبي وخطاياي بعفوك ورحمتك يا رحمن يا رحيم. اللهم إني أدرأ بك في نهر فلان ابن فلان وأعوذ بك من شره فاكفني بما كفيت به أنبياءك وأولياءك من خلقك وصالح عبادك من فرائنة خلقك وطغاة عداتك وشر جميع خلقك برحمتك يا أرحم الراحمين. إنك على كل شيء قدير وحسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على محمد وآل محمد.